السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي صفحتنا صفحة أسرار التوحد والصحة العامة، وأيضا متابعي صفحتنا في اليوتيوب، أرحب بكم في هذه الخاطرة. هل الجميع بحاجة للفيتامينات؟ سؤال ينطرح دائما بين كل الناس. يقول لك أني شنو طول عمري أخذ فيتامينات؟ هذا الموضوع نناقشه الآن، ونحاول أن نسلط الضوء على أهمية بعض الفيتامينات بالنسبة للصحة العامة. الحقيقة طبيعة الأطعمة بالفترة الأخيرة تغيرت كثيرا، وخلت أنه الجميع بحاجة للفيتامين. نعم، السؤال الأول، هل الجميع بحاجة للفيتامينات؟ نعم. راح نفسر احنا ليش الجميع بحاجة للفيتامينات. أول شيء، الأطعمة اللي قاعد ناكلها كلها تغيرت وصارت ما بها نفس الفيتامينات اللي كنا ناكلها قبل 50 سنة. السبب طبعا أول شيء التربة نضبت من النيوترينت، من المكملات النافعة للأشياء والأطعمة اللي ناكلها. ثانيا، استخدمنا كثير من المبيدات في زراعة تلك الأطعمة، فأصبحت هذه الأطعمة خالية من المكملات ومن الفيتامينات. ليش؟ لأنه البكتيريا النافعة الموجودة في التربة هي مسؤولة عن امتصاص تلك الفيتامينات بالنسبة لتلك النباتات اللي تنزرع على الأرض. فاستخدام الأسمدة واستخدام المبيدات وطريقة التصنيع السريعة اللي تأكد على الكم وليس على النوع أثرت كثيرا على نوعية الأطعمة اللي ناكلها. التغيرات الكثيرة أيضا صارت موضوع الخزن. الأطعمة اليوم مثلا ممكن نشوف تفاح أو برتقال صار له سنة مخزون، فنتوقع أنه هذا الخزن هو يأثر على القيمة الغذائية لهذه الأطعمة. كما أن كثير من الأطعمة تغيرت عملية زراعتها أو عملية توفيرها بسبب تغيير طريقة التكنولوجيا. على سبيل المثال، مثلا اللحوم كانت تعتمد على الحيوانات اللي ترعى في الأغنام، ولكن الآن اللحوم والدجاج كله يصير في مزارع، وهذه المزارع تغذى أغذية غير صحية وقليلة في المنافع الغذائية اللي فيها. هذا التغير الكبير، يمكن لو أجيب بروكلي قبل 50 سنة وأجيب بروكلي الآن راح أشوف أنه نص القيمة الغذائية موجودة في البروكلي الآن بالمقارنة مع قبل عشرات السنين. هذه واحدة من الأسباب الرئيسية اللي تقول لنا أنه معظم الناس هم بحاجة إلى تلك الفيتامينات، لأنه الحقيقة الأطعمة اللي ناكلها أطعمة غالبا خالية أو ضعيفة في الفيتامينات اللي فيها أو في المكملات أو مضادات الأكسدة. في دراسات كثيرة في أمريكا وفي دول أوروبية معروفة في نظام صحي جيد ونظام غذائي جيد، وجدوا أنه نسبة لا تقل عن 95% عندهم نقص في الأوميجا 3. الأوميجا 3 واحد من أهم الأشياء اللي تكون الجهاز العصبي المركزي. فإذا كان 95% من الناس عندهم نقص في الأوميجا 3، فهذا يقول أنه المنطق لازم كل الناس يأخذون أوميجا 3. طبعا البالغين أنا نصيحتي لهم يأخذون أقل شيء 1000 ملغرام باليوم أوميجا 3. نواجه دائما مشاكل ويا الأمهات اللي عندهم أطفال فيهم مشاكل نمائية عصبية، أنه يقول أنه الأوميجا 3 ممكن أن يحدث نوع من فرط الحركة. مسجلة بعض الدراسات أنه يزيد الحركة قليلا عند الأطفال، لكن غالبا هذه الحركة تكون مؤقتة في بداية استخدام الأوميجا 3، ومع التكرار تختفي تلك الحركة. استخدامات ومنافع الأوميجا 3 في الجهاز العصبي المركزي مهمة جدا، ومفروض من نوقف استخدام الأوميجا 3 خاصة بالنسبة للأطفال اللي عندهم مشاكل بالصحة العامة ومشاكل في الجهاز العصبي المركزي. طبعا عدا الأوميجا 3 الفيتامين دي يعتبر من الفيتامينات اللي 70% من الناس عندهم انخفاض في معدلات الفيتامين دي الطبيعية في الجسم. لازم نفرق في هذه المحاضرة بين الاستخدام الكافي أو المينيمم ريكوايرمنت أو الحاجة الضرورية لمنع الأمراض. مثلا كنا نعرف أنه فيتامين دي من يقل يسوي لنا عندنا كساح عند الأطفال، من يقل يسوي لنا نوع من لين العظام عند الكبار. نعرف أنه الفيتامين سي من يقل يسوي لنا الاسقربوط عند البالغين. هذا النزول الكبير بتلك الفيتامينات حتى يسوي هاي الأمراض
غالبا الآن ما يصير نزول أقل من ذلك، فهناك قلة واضحة تسبب أمراض، وهناك شيء يسمونه insufficiency، يعني الكمية لا تكون كافية لمنع أشياء قبل أن يصير ظهور الأعراض المرتبطة بالمرض المقصود مثلا السقربوط. فإذا الفيتامين دي حتى ينفع في المناعة، وحتى ينفعنا في الغدة الدرقية، وحتى ينفعنا في الجهاز العصبي المركزي، وحتى ينفعنا في كثير من الأشياء، ضروري أن تكون مستوياته قريب من 50 بالنسبة للتحاليل. أما إذا وجدناه بحدود 20، فهذا طبعا راح يكون الشخص ما معرض لأمراض في العظام مثلا أو الكساح بالنسبة للطفل، لكن راح يبقى معرض بالنسبة راح يبقى معرض لأمراض المناعة، راح يبقى معرض لأمراض الاكتئاب، راح يبقى معرض لأمراض الغدة الدرقية. فإذا يجب أن نفرق بين الديفيشنسي والإنسفيشنسي، يعني الشحة التي تجعل الأمراض ظاهرة بقوة، وبين قلة الفيتامين اللي تجعل بعض السمات ظاهرة. هذه قضية يجب أن يركز فيها. مع الأسف أنه كثير من الأطباء لا يعطون اهتماما واضحا بالنسبة للفيتامينات حتى يخلوها بالمستويات اللي تكون فيها كافية، وليست فقط تغطي النقص الشديد اللي يؤدي إلى ظهور أمراض واضحة. طبعا الزنك 70% من الناس عندهم نقص في الزنك بسبب ما حكينا من تغيرات الشد النفسي أيضا الموجودة على الناس. طبعا الجسم يتكون من تريليونات من الخلايا، تقريبا 30 تريليون خلية في الجسم يوميا تعمل آلاف بل ملايين العمليات الأيضية حتى تفعل الأفعال المناطة فيها. فهذه الفعاليات اليومية دائما تحتاج مساعدات. المساعدات هذه عادة أما فيتامينات أو بعض المكملات الغذائية النافعة لتفاعلاتها. أي نقوصات في مستويات تلك الفيتامينات أو المكملات ممكن أن تتشابك فيما بينها البين وتظهر لنا انهيار في الصحة العامة بصورة من الصور اللي ممكن تكون أمراض، أو ممكن تكون مجرد تكون أنت تعبان، ممكن تكون أنت مزاجك مخربط، ممكن يكون شعرك يوقع شوية، ممكن يكون وجهك شاحب، ممكن تكون أنه تكبر بسرعة، آثار العمر مبينة عليك، ممكن يكون عندك تضبب بالفكر، ممكن تكون أنت ما عندك ذاك القدرة على العمل، ممكن تكون عندك إمساك، ممكن يكون عندك هذه الأشياء الخفية اللي غالبا ما الأطباء يمشوها على أنها أعراض لها علاقة بالحالة النفسية. مثلا غالبا يقول لك أنت نفسيتك تعبانة، يمكن عندك قلق، يمكن ما مرتاح، يمكن عندك عركة أو شيء أو ما متوافق. لكن الحقيقة هي أكبر من ذلك. الحقيقة أنه هناك نقص في مجموعة من الفيتامينات في جسمك، أو هناك نقص في فيتامين جدا مهم أو مكمل غذائي جدا مهم، وتظهر الأعراض على شكل أعراض تختلط مع الأمراض اللي نقولها أو القلق أو القضايا النفسية. يجب أن نفرق بين ذلك. القضايا النفسية غالبا وراها أمراض عضوية يجب الانتباه عليها، ومن ضمنها أيضا نقص تلك الفيتامينات. الطبيب غالبا عندما يزور مريض، طبعا كثير من الأطباء ممكن يستخدمون هم فيتامينات إلى أنفسهم، ممكن يصفون لبعض الأطفال أو لبعض المرضى، لكن لا يوجد من يهتم كثيرا في فحص نقوصات الفيتامينات في جسم الإنسان. طبعا احنا نستخدم غالبا تحاليل عميقة من أجل معرفة حاجة الجسم لتلك الفيتامينات أو مستويات الفيتامينات بالجسم. التحاليل مو دائما تخبرنا بدقة إذا الجسم هو بحاجة أو لا. بعض الفيتامينات ربما تظهر بمستويات جدا طبيعية، لكن الجسم بحاجة شديدة إلها. ليش؟ لأنه مستويات الدم تختلف عن مستويات الأنسجة. يعني من تأخذ أنت عينة من الدم وتشوف مثلا بيه المغنيسيوم، ممكن يكون المغنيسيوم ضمن الليفل الطبيعي، بس من تبحث عن فعل المغنيسيوم بالأنسجة تشوف أنه هناك نقص في المغنيسيوم في الأنسجة. فنحتاج إلى أمور أكثر تعقيد للوصول إلى مستويات دقيقة بالنسبة لحاجة الجسم من الفيتامينات، سنتكلم عليها لاحقا. الأعراض الظاهرة الأولى، عدا أنه تأخذ أنت تاريخ المريض وتتحقق من طبيعة طعامه، وكثير من الناس مثلا نحسين في أطعمة اللحوم مثلا، فإذا الشخص معين مثلا ما يأكل لحم أو دجاج أو سمك،
تتوقع ممكن يكون عنده الفيتامين بي 12 قليل، ممكن يكون عنده الفيتامين دي قليل، ممكن يكون عنده الأوميجا 3 قليل، ممكن يكون عنده نقص أيضا بالبروتينات اللي مهمة في صناعة الموصلات العصبية. ممكن أيضا تشوف الشخص اللي يأكل أكل مو صحي، مثلا يأكل دائما سندويشات أو يأكل خبز كثير، ودائما الطعام يجب أنه تراعي فيه أن يكون حتى لو اضطريت تأكل كربوهيدرات أحيانا. النقطة المهمة اللي يجب أن تنتبه عليها في ثقافة طعامك أن يكون طعامك خليط من البروتينات ومن الكربوهيدرات ومن الفيتامينات ومن الألياف، لأنه دائما المشكلة تحصل عندما تأكل كربوهيدرات في الوجبة أكبر بكثير من البروتينات ومن الألياف ومن الفيتامينات ومن مضادات الأكسدة. فالأكل الصحي هو ليس قانون مثل ما يسووه في كثير من كتب التغذية، أنه تأكل هالقد كالوري ولازم تقلل الكالوري، وأنت ما تتحرك هواي ولازم تتحرك. طبعا أكيد هذه كلها مهمة، بس الأهم أن تكون متوازن في طعامك. التوازن في الطعام يقتضي أن تنتبه بأنك يجب أن لا تأكل أكل مصنع أزيلت منه القشور، أزيلت من عنده الفيتامينات. مثلا على سبيل المثال تأكل رز مثلا أبيض مغسول مشطوف ما باقي بيه بس الكربوهيدرات. أنا دائما أسمع الناس يقول لك البزل أو طبعا اكو يسمونه براون رايس، يعني الرز الاسمر. الرز الاسمر يحتوي على قشور، والقشور بها فيتامين بي، فيها نخاله الياف تبطئ من امتصاص الكربوهيدرات. فعندما نبدي في تصنيع الاطعمه غالبا نزيل كثير من الفيتامينات ومضادات الاكسده والمواد النافعه للجسد. فاحرص على ان تاكل حبوب كامله في طعامك. حاول انه لا تروح على الأكل المصنع، لأن الأكل المصنع غالبا يخسرك كثير من الأمور النافعة والفيتامينات النافعة للجسم. هذه مهمة جدا في طريقة أكلك. أنت لا تأكل أكل مصنع. غالبا مثلا يأكل صمون أبيض أو خبز أبيض، يعني أنت تعرف هذا يسموه الوايت فلور أو فلور، يعني اللي هو الطحين الأبيض. يعني أنت زايل كل القشرة، يعني مبقي بس الكربوهيدرات. يعني هذا معناها أنت من تجي تشوف الجلايسيميك اندكس او معدل ارتفاع السكر من تاكل خبز ابيض فقط، ما بي لا نخاله لا بالوان. بهالحاله طبعا هو يصير سهل بالخبز وسهل احيانا بالطبخ ويعطيك اكل شكله حلو، بس هو مو صحي. فاريدكم تنتبهون على تحويل اتجاهات ثقافتكم باتجاه الاكل الصحي، لانه بالنتيجه هذه هي احد الاسباب المهمه اللي خلت اجسامنا فيها شحوم لكن هي ناقصة في الفيتامينات. المقولة اللي تقول أكثر الناس سمنا أكثرهم نقصا في الفيتامينات هي انعكاس لفكرة التحول نحو الأكل الصناعي اللي محسوبة فيه أشكال وطعم الأكل أكثر مما محسومة فيه قضايا تخص الصحة العامة والفيتامينات المخلوطة مع هذا الأكل ونسبة مضادات الأكسدة والفايتوكيميكالز وغيرها من الأمور النافعة والألياف. نسبة كبيرة من الناس عندهم نقص في المغنيسيوم مثل ما ذكرنا. المغنيسيوم طبعا واحد من أهم العناصر المهمة للجسم الآن. 70% من الناس عندهم نقص فيتامين عنصر المغنيسيوم. المغنيسيوم موجود كثير في كثير من الأطعمة، من ضمنها الألياف اللي يسمونها الجرين فيجيتابلز اللي هي الخضروات الخضراء. لكن المشكلة أنه على الرغم من أنه أنت تأكل كثير من تلك الخضروات الخضراء إلا أنك لا تستطيع أن تأخذ حاجتك اليومية من المغنيسيوم. فمضطرين أن يعطى المغنيسيوم أيضا على شكل فيتامين أو مينرال يومي. كثير من الأعراض في جسم الإنسان اللي يحسها الإنسان تكون دائما لها علاقة بنقص المغنيسيوم، مثلا قلة النوم، مثلا الاكتئاب، القلق، الإمساك، الصداع، الشقيقة. طبعا الشقيقة كثير من اللي مصابين بالشقيقة يستفيدون كثيرا من أخذ جرعة جيدة من المغنيسيوم مساء، مثلا 400 ملغرام مغنيسيوم. بالمناسبة التعمق بالفيتامينات ضروري بالنسبة للأطباء وبالنسبة أيضا للمستخدمين، لأن الفيتامينات فيها أشكال. على سبيل المثال المغنيسيوم ممكن تستخدم على 3 أشكال: مغنيسيوم أوكسايد، مغنيسيوم جلوكونات، ومغنيسيوم ستريت.
طبعا المغنيسيوم اوكسايد امتصاصه يصير قليل في الامعاء، لكن المغنيسيوم جلوكونات امتصاصه جيد، والستريت ايضا جيد. فاذا انت تريد طبعا من يكون المغنيسيوم غير ممتص في الامعاء يسحب بعض السوائل ويسوي نوع من الليونه في البطن. فاذا تريد تستخدم المغنيسيوم علشان تفتح البطن وتعالج الامساك، فالمغنيسيوم اوكسايد هو الخيار. لكن اذا تريد تستخدم المغنيسيوم يمتص للجسم ويحدث افعال طبعا يعتبروها بلائكيه او يعني نافعه جدا للجسم، فعليك ان تاخذ الجلوكونات او الستريت. استخدامات المغنيسيوم قبل احنا كنا يعني من نشتغل في المستشفيات، من كان يجينا امرأة فيها تسمم حمل ومرتفع ضغطها، نعطيها مغنيسيوم في الوريد حتى ننزل الضغط بسرعة، دليل على أن هذا العنصر جدا نافع لاسترخاء الجسم. يعني لا تستطيع حتى الأدوية فعل ما يفعله المغنيسيوم في إنزال الضغط وتقليل الشد ومنع الشمرة عند بعض الأطفال أو بعض النساء اللي يصير عندهم تسمم حمل أو ورم في الحمل أو شمرات لها علاقة بتسممات الحمل. المغنيسيوم طبعا من تستخدمه خلي ببالك أنه تخليه دائما في المساء، يعطي نوع من الاسترخاء ويسهل المنام. فلو نعد الآن استخدامنا اليومي للمالتي فيتامين، واستخدامنا اليومي للأوميجا 3، واستخدامنا اليومي للفيتامين دي، واستخدامنا اليومي للمغنيسيوم، أنا أعتبرها من ضرورات الاستخدام الناس بصورة عامة. على العموم البالغين والأطفال بحاجة لهم، طبعا هم بحاجة إلى طبيب لوصف جرعات تتناسب وأنواع وشركات تكون رائدة في هذا المجال وما مستخدمة التجارة في قضية الصناعة، وإنما هناك مهنية في تصنيع هذه الفيتامينات. فإذا استخدمنا بشكل يومي هذه الفيتامينات اللي ذكرناها راح نمنع انهيار الجسم، انهيار الصحة العامة، نمنع كثير من الأمراض. طبعا نكون احنا بحاجة أكثر وأشد عندما يكون الشخص يعني من النوع اللي مهمل لصحته العامة، طعامه غير صحي، دائما في حالة من الشد النفسي، أكله مو صحي، يستخدم كثير من السكريات والكربوهيدرات، يأكل قليل من الفواكه ومن الخضار ومن الألياف، يعتمد على الطعام المصنع ما يعتمد على الطعام الطبيعي. هؤلاء الناس يكونون بشدة أكثر. طبعا في ناس يقول لك أنا استخدمت هذه الفيتامينات ما حسيت بفرق. في الغالب أنه عادة إذا أنت بحاجة لهذه الفيتامينات راح تشعر بفرق على استخدامها اليومي. لكن إذا أنت أكلك صحي ودائما مضبوط في التعامل مع الشد النفسي ونومك جيد وكذا، أكيد ربما حاجتك إليها تكون أقل. التحاليل ضرورية لمعرفة مستويات الدم لتلك الفيتامينات، على سبيل مجموعة البي. مجموعة البي مهمة جدا لما يسمى بالميثيليشن. جسمنا طبعا بحاجة يومية إلى ملايين المرات حتى يستخدم الميثيل جروب حتى يصنع كثير من المواد المهمة إلى الجسم. فإذا المجموعة البي ما موجودة، وخاصة الفوليك أسيد والبي 12 والبي 6 ما موجودة بكميات كافية، فأنت تتوقع كثير من الأمراض أو كثير من المشاكل الصحية اللي تواجهها أنت تكون مرتبطة بانخفاض مستويات هذه الفيتامينات. مهم جدا البي جروب. بالنسبة إلى الميثيليشن، احنا ما نعرف ليش نوبات واحد من ياخذ بي 12. أنا بالنسبة على مستوى العيادة لاحظت أنه كثير من الأطفال طيف التوحد عندما أعطيهم بي 12 النشط على شكل أوبر، يعني ينطلقون في الكلام، يكونون مثلا ما يحجون ويحجون أو يحجون قليل تتوسع قدراتهم في النطق، لأهمية البي 12 في الجهاز العصبي المركزي. وطبعا مهم أيضا البي 12 في قضايا صناعة الكريات الحمراء وفي الدم وإلى كثير من المنافع. والفوليك أسيد أيضا مهم جدا في كثير من الفعاليات اليومية اللي تحدث في الجسم، وفي خاصة للأم الحامل والمرضع، وخاصة للناس اللي عندهم مشاكل صحية عامة، أمراض المناعة وأمراض الضغط وأمراض السكري، هاي اللي تأكد على وجود احتقان في الجسم. أحيانا متابعتنا لمستويات الفيتامينات بالدم لا تعطينا تصورات جيدة. نضطر كطبيب أن تبحث عن
ما هو قبل أنه تقيس الفيتامين. مثلا في تحليل يسمى الهوموسيستين. الهوموسيستين غالبا يرتفع عند الناس اللي ما قادرين على أن يستخدمون الفوليك أسيد الموجود في الطعام ويسووه إلى فوليك أسيد نشط أو ما يسمى مثل فوليت. هؤلاء الناس حتى لو أعطيتهم فوليك أسيد ما راح يستفادون، لأن ما عندهم الجين اللي يصنع لهم الإنزيم الخاص في صناعة الفوليك أسيد النشط. ولذلك المطلوب من عندنا أن نفحص الهوموسيستين حتى نتأكد هل أن هذا الشخص قادر على أن يستفيد من الفوليك أسيد اللي ياخذه أو لا. مع الأسف كثير من الأطباء ما يتابعون الهوموسيستين في الجسم، وهو في التحليل مهمل جدا، وأنا دائما أركز عليه بالنسبة للأطفال المصابين بطيف التوحد. وأيضا أنا أطلب من جميع الأخوة والخوات اللي عندهم أمراض صارت في أطفالهم، مثلا طفل تخلف عقلي، طفل داون، طفل صار به تشوه في الجسم، طفل صار به توحد، أن يسوون مو بس مستويات الفوليك أسيد في الدم، يشوفون الهوموسيستين مالهم إذا كان مرتفع معناها عندهم نقص في هذا الإنزيم اللي ينشط الفوليك أسيد، فعليهم أن يأخذون الميثيل فوليت مثل ما ذكرت في البداية. حتى طبيبات النسائية أنصحهم نصيحة من عندي، وإذا من يومكم أنتم تقدرون أثناء زيارتكم إلى طبيبتكم أن تذكروها بأنه الميثيل فوليت أهم من الفوليك أسيد وأأمن. فنصيحتي لكم الأمهات الحوامل أنه يأخذون ميثيل فوليت. بصورة عامة نركز على الميثيل بي 12 أحسن مما نأخذ البي 12 العادي، لأن نسبة كبيرة من الناس ما قادرين على أن يفعلون هذه الفيتامينات إلى الوضع النشط بسبب فروقات جينية موجودة في خلاياهم. الأشياء اللي ممكن أن ننظرها بالصورة العامة ممكن تظهر سمات بدائية تظهر على الإنسان قبل ما يكون هذا الشخص بدت عنده أعراض نقص الفيتامينات. يعني مثلا أنا كطبيب في العيادة إذا أريد أتأكد الشخص ما عنده نقص فيتامين دي، حتى لو الفيتامين دي ماله مثلا يكون طبيعي أو هو يقول أنا دائما آخذ فيتامين دي، أحاول أضغط على العظم مالته في الرجل في الساق ضغطة قوية. المفروض اللي عنده فيتامين دي نقص يصير عنده ألم بالعظم، لأن العظم هش والجسم ما قادر أن يسوي عظم قوي فيظهر على شكل ألم. مثلا هذه فد علامة سريرية مهمة بالنسبة للطبيب اللي داخل في التغذية واللي داخل في الفيتامينات، يحاول أن يقيم حاجة الجسم للفيتامين دي بالإضافة إلى الفحص طبعا. مثلا هناك أشياء ننظر عليها في الإظافر، مثلا إذا بدأت تظهر بقع بيضاء معناها مثلا ممكن يكون الزنك أيضا قليل. طبعا طبيعة الشعر، ظهر الجلد من منطقة المرفق إذا صار به تثخن يعني هناك نقص بالفيتامين أي. هناك أيضا تشققات في الفم يعني معناها مشاكل الفيتامين بي. هناك علامات سريرية يجب أنه الطبيب يلاحظها. طبعا ممكن الحديد ونقص الحديد من خلال لون الجلد أيضا يظهر. ملاحظة جدا مهمة أيضا، كل الناس اللي أكلهم غير صحي يحتاجون بالإضافة إلى الفيتامينات يحتاجون إلى البكتيريا النافعة. طبعا شركات كثيرة تصنع البكتيريا النافعة اللي هو البروبايوتيك، فهذا أنا أعتبر العنصر الغذائي الثالث اللي أنا أشجع، أو الخامس اللي أشجع الناس تأخذه، اللي هو البكتيريا النافعة. البكتيريا النافعة حكينا عليها محاضرة كبيرة وقلنا هي مهمة في تصنيع كثير من الفيتامينات كخطوة منشطة في داخل الأمعاء، وهي أيضا مهمة في منع البكتيريا السيئة من أن تعيش في البطن وأنه تنتج سموم وتسوي لنا شيء آخر ما يسمى بالليكي جات اللي هي الأمعاء المرتشحة. فأخذنا بصورة دورية للبكتيريا النافعة بالنسبة لأطفالنا المصابين في الأمراض واللي صحتهم ضعيفة أو اللي يأكلون أكل مصنع واللي ما ينضبطون في الأطعمة واللي يسهرون واللي حياتهم مو صحية. ضرورة مهمة جدا لمنع ارتشاح الأمعاء وعبور السموم من جدار الأمعاء إلى الدماغ وظهور أمراض على الصحة العامة. البكتيريا النافعة أيضا مهمة ليست فقط للأطفال المصابين بالأمراض العصبية، لكن مهمة أيضا للنساء والرجال الذين يعانون من أمراض المناعة الذاتية. كثير من مشاكل المناعة لها علاقة بسموم تظهر من البطن
وتهيج المناعة وتزيد الاحتقانات في الجسم. وأيضا مهمة جدا للي يعانون من مشاكل نفسية وعصبية واكتئاب وقلق، لأنه البكتيريا النافعة تمنع طبعا تكسير الكربوهيدرات اللي يصير من لايبوبوليسكرايدز، اللي هي نوع من أنواع السموم اللي ممكن أن تظهر في الخروج أو في الفضلات وتمتص إلى داخل الجسم وتهيج الجسم وتخليه يفرز كثير من السيتوكينز أو المواد الكيميائية اللي تزيد احتقانات الجسم. فإذا نعيدها بصورة مبسطة: الأوميجا 3 ضروري، الفيتامين دي ضروري، المغنيسيوم جدا مهم، المالتي فيتامين النوعية الجيدة، والبكتيريا النافعة. بصورة عامة أنا أنصح معظم الناس أن يأخذوا هذه السبلمنت أو هذه المكملات أو هذه الفيتامينات في هذه الحياة الجديدة اللي تغيرت فيها نظام أطعمتنا وتعاملنا مع الشد النفسي بصورة متكررة. تقريبا غطينا بصورة عامة الفيتامينات. إذا أكو أسئلة نقدر ندخل على الأسئلة. استاذي هي موجودة الأسئلة هنا. مرحبا دكتور، صار أشهر أحاول أحصل حجز، هذه أرجوها. نريد الأسئلة. تسأل أخت وحيدة كالقمر، تقول: ما هي الأطعمة المهمة بالنسبة للأطفال بصورة عامة؟ الحقيقة الأطفال لا يختلفون عن البالغين في النظام الصحي اللي ذكرناه، وتكلمنا عن نظام صحي يجمع بين البروتينات وبين الدهون الجيدة وبين الألياف والمضادات الأكسدة، وقلنا هذه موجودة بنظام غذائي يسمى البيجن دايت. يعني طبعا الدكتور المعروف اللي هو مارك هايمن هو الدكتور اللي اكتشف هذا النظام الغذائي النافع، وهو نظام عملي يغطي الحاجة الصحية ويمنع الطفل من كثير من الأشياء. طبعا الأطفال يجب أن يمنعون من الكربوهيدرات بصورة عامة وخاصة الخبز، وسنتكلم في حلقة قادمة عن مضار الجلوتين واحتمالية ترابط الجلوتين مع ما لا يقل عن 55 مرض بالصحة العامة. وهناك نسبة قد تصل إلى 80% يتحسسون من الحنطة. طبعا ليس كلهم متحسسين من الجلوتين، لكن كلهم متحسسين من الحنطة. الحنطة فيها تقريبا 70 أنتيجين أو 70 بروتين أو 70 نوع من المحسسات. فبالتالي الاعتماد على الحنطة وعلى الطحين وعلى الخبز واحد من أهم أسباب المشاكل الصحية اللي تصير عند البالغين وعند الصغار. النقطة الثانية اللي يمنعونها في البيجن دايت هو الأوميجا 6. كنا نعرف الأوميجا 6 اللي هو الزيت اللي موجود في الذرة، زيت الذرة وزيت فول الصويا، فهذه الأشياء الممنوعة. طبعا الحليب أيضا يمنع على الأطفال بسبب نسبة كبيرة منهم يتحسسون إلى المكونات اللي موجودة في الحليب، وطبعا له بدائل وتكلمنا في محاضرة طويلة. أعتقد جاوبت بالنسبة للسؤال الثاني بالنسبة للفيتامينز. إذا أكو أسئلة ممكن أن تنزلوها بسرعة، لأنه الأسئلة الموجودة قليلة أو مكررة. فطبعا الفيتامينات لطفل التوحد احنا تكلمناها كما هو للبالغين، تكلمنا مالتي فيتامين، الأوميجا 3. طبعا الأوميجا 3 كثير من الأمهات مع الأسف يقطعون الأوميجا 3 لبضعة أشهر على توصية بعض الأطباء. أنا برأيي أول شيء الطفل المريض هو بحاجة للأوميجا 3 إلى سنوات، لأنه كنا نعرف أنه الجهاز العصبي المركزي إلى نسبة 80% منه مصنع من الحوامض الدهنية، وعلى رأسها الأوميجا 3. فالأوميجا 3 هو البيلدينج بلوك، هو الطابوق اللي يبني به الجهاز العصبي المركزي، الخلايا وجدار الخلايا والتواصلات العصبية. فنصيحتي للجميع أنه ما يقطعون الأوميجا 3 بحجة والله ابننا ما تحسن أو ابننا تهيج، هذه حجج واهية. الأوميجا 3 ضروري جدا لجميع الأطفال المصابين بطيف التوحد، كما هو للأطفال المصابين بكل الأمراض العصبية، وهو أيضا للصحة العامة. فكل الأطفال الذين يتأخرون بالنطق، كل الأطفال الذين هم حركين أصلا، كل الأطفال الذين لديهم صعوبات بالتعلم، كل الأطفال الذين لهم تأخر
في المشي. كل الأطفال الذين عندهم مشاكل في الغدد الصماء هم دائما بحاجة إلى الأوميجا 3. فأني أقول نصيحتي مو بس تعطي لابنك المصاب بطيف التوحد، كل أطفالك خاصة دوز 6 سنين حاول أنه تطعمهم الأوميجا 3 ولو ليست بصورة انسيابية، ولكن ساعد الجهاز العصبي المركزي حتى يسرع، لأن هناك كثير من الدراسات اللي تثبت أن استخدام الأوميجا 3 في الأطفال يساعدهم في قدراتهم في زيادة قدرات الذكاء والتحصيل الدراسي لاحقا. طبعا تكلمنا على كثير من هذه الأمراض. طبعا الوقت يمكن ربما ليس وقت تجمع. أتمنى أكون فدتكم في هذه الخاطرة أو في هذا اللايف عن منافع الفيتامينات بصورة عامة ودورها في الصحة العامة بالنسبة للبالغين وبالنسبة للأطفال. أشوفكم مرة ثانية وتابعونا على شيروا، حاولوا تشيرون أخوتي صفحتنا ولزملائكم. يعني أنا أستغرب أحيانا أشوف صفحات فيها محتويات هابطة يتبعها ملايين، فتحمل شوية مسؤولية معي. أنا لا أبحث عن نشر الصفحة بالطرق اللي هي التمويل وهذه الأشياء. أتمنى من المتابعين أن يكونون بمستوى المسؤولية أو أن يشاركون هذه المنفعة لأعداد كبيرة. فأنت يا أخي ادخل في أجر هذه المشاركة في النفع، وأيضا كون لك الأجر في قضية نشر المعلومة الإيجابية، وحتى تصل الصفحة إلى أكبر عدد من المشاهدين. أشوفكم خير وشكرا لمتابعتكم.